السلام عليكم الإخوان. غنكملو على التمرين 5 ديال السيري الأولى. كنا خرجنا السؤال الأولاني و ديمونطرينا هاد العلاقة هادي و وعملنا لي باز بريميتيف ديال الكوبيك سامبل والكوبيك سونطري والكوبيك افاس سونطري. بيناهم كيفاش كيكونوا، يعني لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف شنو كيساويو وصافي. دونك دابا ندوزو السؤال الثاني اللي هو التمرين الثاني ديال السيري ديال هذا العام. التمرين الثاني هو هذا السؤال الثاني. دونك نبداو السؤال الثاني على بركة الله. قال لك مونطري لي بروبريتي سويفون. الريزو ريسيبروك ديال الريزو ديال الكوبيك سامبل كيعطينا كوبيك سامبل. الريزو ريسيبروك ديال الكوبيك سونطري كيعطينا كوبيك افاس سونطري، والريزو ريسيبروك ديال الكوبيك افاس سونطري كيعطيني كوبيك سونطري، والريزو ريسيبروك ديال الريزو ريسيبروك كيعطيني ريزو ديريكت. المهم هادو هنايا عطاك زعما هادي كتعني ريزو ريسيبروك و ار دي كتعني ريزو ديريكت وصافي. عطاك يعني هاد السينيفي هاد الاختصارات هادو شنو السميه ديالهم وصافي. ما علينا، نبداو بالاولى. قلنا نبداو بهادي ياك ريزو ريسيبروك ديال نبينو بان ريزو ريسيبروك ديال الكوبيك سامبل كيعطينا كوبيك سامبل. دونك اول حاجه نذكر داكشي اللي توصلنا له في الحصه اللي فاتت او التمرين اللي فات، الفيديو اللي فات عفوا. قلنا لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف ديال الكوبيك سامبل شنو كيساويو؟ ا كتساوي ا او اكس، بي كتساوي ا او y، سي كتساوي ا او زد. هي نورمالمون ا كتساوي ا او اكس، بي كتساوي بي او y، و سي كتساوي سي او زد. غير هو ا كتساوي بي كتساوي سي كنعملو هيدا باش نسامبليفيو الحساب وصافي في داكشي اللي ماشي. دونك هادي قلنا بالنسبه للكوبيك سامبل. دابا هنا الكوبيك سونطري عندنا لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف شنو كيساويو؟ قلنا هي ا على جوج او اكس بلس ا على جوج او y موان ا على جوج او زد. بوتي بي شنو كيساويو؟ موان ا على جوج او اكس بلس ا على جوج او y بلس ا على جوج او زد. بوتي سي كتساوي لنا ا على جوج او اكس موان ا على جوج او y بلس ا على جوج او زد. دونك هذا الكوبيك سونطري. لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف دو الكوبيك افاس سونطري شنو كيساويو؟ ا كتساوي لنا ا على جوج او اكس بلس ا على جوج او y. بي كتساوي ا على جوج او y بلس ا على جوج او زد. و بوتي سي كتساوي ا على جوج او اكس بلس ا على جوج او زد. دونك هادو كيبقاو فهمتي عندنا هادو اشكال اعتياديه، يعني ديما كيكونوا هيدا.
زعما فهمتي، يا تخيل داكشي في راسك، يعني تشوف هاد المتجهة كيفاش عاملة، وهادي كيفاش عاملة، وهادي كيفاش عاملة، يعني تخيل الشكل ديالو، تعمل اسقاطات في يعني في المخيلة ديالك، وتحط هادشي هذا، اولا حفظو. احتاج اذا ما طلب لكش ديمونستراسيون، مثلا ما قالكش يبين ان هذه باز بريميتيف ديال كيبيك سونطري، كتحطها ديريكت، ما عندياش الوقت في النهار ديال الامتحان باش تحسبها، ولا كتخدم بها ديريكت. ما علينا. نبدا. قال لك شي كورة اخر، قلنا السؤال الثاني قال لك مونطري لي بروبريتي suivants. Donc عطانا الريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك سامبل كتساوي كيوبيك سونطري كيوبيك سامبل. الريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك سونطري كتساوي كيوبيك افاس سونطري. حنا نبينو هادشي. الكيوبيك الريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك افاس سونطري كتساوي كيوبيك سونطري. و هنا قال لك الريزو ريسيبروك ديال الريزو ريسيبروك كيساوي الريزو ديريكت. علاش كتبتهم لكم هيدا باش تجي يعني سهل الحفظ، حتى هادو خصائص، يعني ديما كيجيو، يعني الريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك سامبل ديما يعطيك كيوبيك سامبل، ما يعطيلكش كيوبيك سونطري ولا شي حاجه اخرى. ياك يعني حسب ملي تكون كتحسب الا خرجت لك شي حاجه اخرى، عرف راسك خطيتي. مثلا حسبتي الريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك سامبل وخرجوا لك او بي سي مثلا هيدا، راك خطيتي. فهمت؟ هادو دي بروبريتي يعني ديما يتحط. حنا يعني غنحسبوه بالحق. خصك تكون عارف يعني فين واصل، في عتوصل، يعني النتيجه اللي عتوصلني لها. المهم قلنا هذا ريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك سامبل كيعطيني كيوبيك سامبل، هادو كنقلبوهم ياك. هادي بواحد عاود قلنا هادي كنقلبوها. الريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك سونطري كيعطيني كيوبيك فاس سونطري، والريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك افاس سونطري كيعطيني الكيوبيك سونطري. نبداو بالاولى. نبداو هادي. قال الريزو ريسيبروك ديال كيوبيك سامبل غنشوفو واش كيساوي واش كيعطينا كيوبيك سامبل. دونك غنحطو لا باز ديالنا باش نشوفو الشكل ديال. دونك نسمى يعني هادشي هي هذا بلا ما انا كنعدلو باش يعني نشرح الفكره وصافي. اما هي ديريكت خصك تحط يعني تينا داكشي ما مطالبش به. دونك هذا كيوبيك سامبل، هادي او اكس، هادي او ايغريك، هادي او زد. شي كولور اخر ماشي مشكل. قلنا لي موتيف كيكونوا لنا في لي سومي. هي هادي بوتيت ا، هادي بوتي بي، هادي بوتي سي. دونك عندنا
نحطو لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف اللي هما ديال الكوبيك سامبل. ها هما، ها هي ا ماشا مع هي كتساوي ا او اكس، بي بي او ايغريك، سي سي او زي. دونك قلنا ا، حنا عندنا ا كتساوي بي كتساوي سي، كنحطهم ديريكت، يعني ا او اكس بي كتساوي ا او ايغريك، سي كتساوي لنا ا او زي. ياك دابا غنحسب لي زيليمون ديال لا باز الغيزو ريسيبروك ونشوفو شنو غتعطينا. دونك غونطا كتساوي قلنا دو بي على في دي، ضروري في دي خصك تحدد من في دي، حيت كاين قلنا الفوليوم ديال الغيزو ديريكت والفوليوم ديال الغيزو ريسيبروك. وحده كتساوي بيتيتا سكالير بي فيكتوريال سي، يعني كلشي صغير واخرى كلشي كبير. بي بيتي بي فيكتوريال بيتي سي، ياك اي غروند بي كيساوي دو بي سور في دي بي سي فيكتوريال A petit c vectoriel petit a grand A qui s'appelle 2p sur vd petit a vectoriel petit b. غنمشيو نحسبو في ديال الفوليوم ديال الريزو ديريكت، ياك بالعلاقه قلنا الفوليوم ديال، نكتبها هنايا واخا، الفوليوم ديال الريزو ديريكت كتساوي بوتي تا سكالير بوتي بي فيكتوريال بوتي سي. دونك هادي كل واحد كيفاش كيبغي يحسبها وصافي، يا تحط فيكتور كولون سكالير فيكتور كولون فيكتوريال فيكتور كولون، ساعات كيعطي لك فيكتور سكالير الفيكتور اللي غتخرج لك من هادو، ولا تحط الديترمينو هادي ا او اكس يعني ا 00، هادي ا او ايغريك يعني 0 ا 0، هادي ا او زد يعني 0 0 ا، ياك. دونك كنغطي على هذا وهذا، كنضرب هذا في هذا ناقص هذا في هذا، مع هذه اللي في برا هي تعطيني ا فوا ا او كاري اللي هي ا اس 3. دونك في دي كتساوي لنا ا اس 3 صافي. غنمشي نحسب هنايا كتساوي لنا قلنا دو بي سور ا اس 3 بي هي 0 ا 0 فيكتوريال فيكتوريال 0 0 ا كتساوي لنا دو بي سور ا أس 3. هادي هادي فهادي مون هادي فهادي هي ا او كاري. الثانية هادي فهادي مون هادي فهادي غنمشي لي زيرو. الثالثة هادي فهادي مون هادي فهادي زيرو. دونك شنو غتعطيني هي غونطا شنو كتساوي لنا؟ غونطا كتساوي دو بي sur a à la puissance 3 fois a à la puissance 2 مع EX ماشي مع EX. دونك grand A كيفاش كيبان كتساوي لنا، نختزل هادي دو بي sur a EX. نمشي نحسب دابا grand P. دونك شنو كتساوي دو بي sur a أس 3 0 0 a c vectoriel a 0 0 2 p sur a à la puissance 3 هادي فهادي مون هادي فهادي 0، هادي فهادي مون هادي فهادي مع الموان ديال البرودوي فيكتوريال هي a à la puissance 2، هادي فهادي مون هادي فهادي عطيني 0. دونك b كتساوي جوج بي على ا. عندكم تنساو في البرودوي فيكتوريال الاولى بالبلوس، الثانيه بالموان والثالثه بالبلوس. هذه
هذه الاولى كتغطي على هذا هذه في هذه مون هذه في هذه. الثانيه هذه في هذه مون هذه في هذه، كتحسبها وعاد كتدخل عليها واحد الموان اللي من فوق، اولا كتعمل هذه في هذه مون هذه في هذه كتقلب. المهم حتى بهاد الساعات فهمتي اخطاء بسيطه يعني كيضيعوا لك التمرين عليه مع شحال د النقط. ما علينا. قلنا ا او كاري او يغريك غون بي كتساوي لنا هذه هي ا لا بويسونس 3 دو بي سور ا او يغريك. دوزو الثالثة غون تا كتساوي لنا قلنا دو بي سور في ا لا بويسونس 3 ا 0 0 فيكتوريال 0 ا 0 كتعطيني دو بي سور ا لا بويسونس 3. دونك هادي في هادي مون هادي في هادي 0 هادي في هادي مون هادي في هادي 0 هادي في هادي مون هادي في هادي ا او كاري. دونك غون تا كتعطيني دو بي سور a à la puissance 3 fois a à la puissance 2 ez ياك ماشي مع ez. دونك a grand A كتساوي 2p sur 2p sur قلنا هادي مشات مع هادي a ez. دونك إذا كتلاحظوا a ماشي مع x b ماشي مع y. شنو عملت ا بي هادي سي هادي سي هادي حول ولا قوة. هادي سي غون سي هادي غون سي بان العلاقة صحيحة. غون سي كتساوي ان فيكتوريال بي يعطيك. قلنا اذا لاحظتوا غون تا ماشى مع او اكس بي مع او ايكغيك و سي مع او زد بحال اللي كانوا عندنا هنايا. غير هنايا كانت عندنا المنظم ديالهم هو ا وهنايا المنظم ديالهم ما يكون دو بي على ا دو بي على ا دو بي على ا، يعني يكون عندهم نفس البريزونطاسيون. غنعملوا لهم بريزونطاسيون. دونك قلنا ا كتساوي دو بي سور ا او اكس بي كتساوي دو بي سور ا او يغريك اي سي غون سي كتساوي دو بي سور ا او زد ياك. دونك عندي هنا او اكس او يغريك او زد او اكس او يغريك او زد. ندي لاميل ديالي جينا نعيدو دونك هي ماشا مع او اكس. دونك هذه هي غون تا ها هي هذه غون بي بس عا كيقول لكم عطيني يعني مثلهم لي. هذه هي غون سي يعني عطاو هما نيتو غير اخرى كان عندنا المنظم ديالهم هو ا ودابا هو جوج بي على ا. دونك شنو نقولوا هنا alors le réseau le réseau réciproque d'un réseau cubique simple de paramètres
paramètre A الكيوبيك المهم البارامتر ديالو كان هو A، يعني هاد العادة كيساوي هو A وكان هو هذا هو هذا. شنو كيعطينا est un réseau cubique simple de paramètres de P sur A. Donc احنا فيريفينا ديك البروبريتي الريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك سامبل كيعطينا كيوبيك سامبل غير البارامتر نبدل. طفى التليفون اخوتي. المهم كنا سالينا الكيوبيك الريزو ريسيبروك بينا ان الريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك سامبل كيعطينا كيوبيك سامبل. دابا ندوزو الثانيه. قال لك ثانيه قلنا الريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك سونطري غنشوفو واش كيعطينا كيوبيك افاس سونطري. دونك نمثلو لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف دو الكيوبيك سونطري. دونك هذاك الكيوب اللي كاين من لهيه هذا اللي من تحت ياك، هذا اللي من هنا. الصراحه ما خصناش يكون دابا ساعه نبقاو نمثلوهم. دونك قلنا هذه هي بوتيتا، هذه هي اللي كتكون هذه هي بوتي بي، هذه هي بوتي سي. حتىش هادو فهمتي اشكالات هي ديالك كتحطها ديريكت. اذا ما طلبتش منك ديمونستراسيون تحمقشي راسك. ورينا قبيله حطيناهم بثلاثه، هذاك كتحطهم يعني اللي تحتاج كتحطها ديريكت. هنايا كيوبيك سونطري عندنا لي موتيف في لي سومي وفي السونطر، في السونطر ديال الكيوب. دونك ملي نعملو بروجيكسيون غتعطينا بوتيتا كتساوي لنا a sur 2 ex plus a sur 2 y moins على هاد البلون هذا تجيني هنايا عطيني a sur 2 a sur 2 على z moins على جوج e z. b بوتي b كتساوي موان هاهي تجي هنايا على هاد البلون هذا موان على جوج او اكس بلس على جوج او يكريك بلس على جوج او زد. بوتي سي كتساوي على جوج او اكس موان على جوج او يكريك بلس على جوج او زد. كنظن واضحين يعني ما نبقاوش نعاودو عليها. انا اصلا طولت في الفيديو اللي فات على حساب باش ما نبقاوش يعني نحطوهم ديريكت، ما نبقاوش نشرحوهم كل مره. دونك نحسبوا لي فيكتور ديال الريزو ريسيبروك. كغونطا شنو كتساوي لنا دو بي سور يعني احنا باش نبينو الريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك سونطري
كيعطينا كيوبيك ا سونطري. شنو كنمشي نعمل؟ كنمشي نحسب هاد لي فيكتور هادو غرون طا غرون بي و غرون سي، كنمشي نمثلو والتمثيل ديالو كيعطيني شنو يعني. من تما نعرف الستركتور ديالي كيش عامله. دونك دو بي سور في دي ا بوتي بي فيكتوريال بوتي سي. هذا قلنا في ديريكت الريزو ديريكت. بوتي بي غران بي كتساوي دو بي سور في دي سي فيكتوريال ا. ديما كملها ا بي فيكتوريال سي بي كتكمل على هادي سي فيكتوريال ا. ها حنا عاود سي عاود نكمل على هادي كتساوي غون سي كتساوي دو بي سور في دي ا فيكتوريال بي. بجوكم ساهلين الحفاظه وصافي. ما علينا غنمشيو نحسبو هادي في دي هي الاولى. شوفوا شحال كتساوي. دونك الفوليوم ديال في دي الفوليوم ديال الباس بريميتيف الريزو ديريكت شنو كتساوي لنا؟ قلنا ا بوتيتا سكالير بوتي بي فيكتوريال بوتي سي كتساوي لنا. نحطو لي فيكتور ديالنا هادي ا قلنا ا على جوج ا على جوج موان ا على جوج سكالير. يا تحط ديتيرمينو يا تحط هادي. المهم كل واحد انا كنخدم مره هيدا مره هيدا مش نبيكم الطريقه الحساب وصافي. المهم موان ا على جوج ا على جوج ا على جوج هادي هي بي فيكتوريال سي ا على جوج موان ا على جوج على جوج كتساوي. حط هاديك خليها كيف ما هي ا على جوج على جوج موان ا على جوج ياك. هادي غيعطيني فيكتور نحسبوه. الاولى هادي في هادي موان هادي في هادي. دونك هادي في هادي هي ا او كاري على 4 موان مع الموان البلوس يعني هي ا او كاري على 4 بلس ا او كاري على 4. دونك هي جوج ا او كاري على 4 مشي لي جوج مع 4 بقالي ا او كاري على جوج ياك. الثانية هادي في هادي موان هادي في هادي مع واحد الموان ديال برودوي فيكتوريال. دونك نحسبو هادي بعدا. هادي في هادي هي موان ا او كاري على 4 موان هادي في هادي هي موان ا او كاري على 4 يعني هي موان دو ا او كاري على 4 اللي هي موان ا او كاري على جوج مع الموان دو برودوي فيكتوريال اللي على برا هي ا او كاري على جوج. الثالثة هادي في هادي يعطيني ا او كاري على 4 موان هادي في هادي موان ا او كاري على 4 عطيني زيرو. دونك هادي في هادي بلس هادي في هادي بلس هادي في هادي برودوي سكالير هذا كيساوي لنا. هادي في هادي هي ا أس 3 على 4 بلس ا أس 3 على 4 هادي زيرو كتساوي لنا جوج ا أس 3 على 4 اللي هي ا أس 3 على جوج. دونك هذا الفوليوم ديال الريزو ديريكت. دابا نمشي نحسب هادو غون طا غون بي اي غون سي. دونك غون طا كتساوي دو بي على ا أس 3 على جوج ناسي ا أس 3 على جوج قلنا بي فيكتوريال سي بي فيكتوريال سي. دونك نحط بي
بي فيكتوريال هي ديجا اصلا حسبناها، يعني ها النتيجه ديالها هي هادي، هي بي فيكتوريال سي، ها النتيجه ديالها. يعني وحده ديما اصلا كتكون ديجا حسبتيها في في دي. اليوم من الاحسن نبداو في دي، مش المهم اصلا كتحتاجها في اخر. او كاري على جوج، او كاري على جوج زيرو. دونك شنو غتعطيني هادي؟ شنو هو القسمة؟ قلنا هي الضرب في المقلوب، يعني غنطلع هادي من فوق، يعني هي دو بي فوا دو على ا او كاري اللي هي 4 بي على ا او كاري. نردو هادي فيكتور، هادي فيكتور كولون نردوها لي باش يبان لنا الحساب. ا او كاري على جوج او اكس بلس ا او كاري على جوج كيبان داكشي صح او ايكغيك كتساوي، نعمل بهادي ونخرج على برا، 4 بي على ا او كاري مضروبة، اش كنعمل؟ هادي ا أس 3، هاهي هادي ا أس 3، دونك مضروبة، نعمل هادي ا او كاري على جوج او اكس بلس او ايكغيك. شنو غتعطيني؟ اختزل هادي مع هادي وهادي مع هادي، غتبقى لي كونطا شنو كتساوي لي دو بي على ا او اكس بلس او ايكغيك. حسبو كون بي شتي هي اصلا دابا عطاتنا اللمحه بانها غيكون في في السونتر د الفاس. علاش؟ حيتاش عنده بروجيكسيون على جوج ديال لي فيكتور. كون بي كتساوي لنا دو بي على في دي، و في دي نعوضها ا أس 3 على جوج. هنا خصنا نحسبو ضروري حيتاش ما حسبناهاشي. سي فيكتوريال ا، سي هي ا على جوج موان ا على جوج على جوج فيكتوريال. قلنا بي هي سي فيكتوريال ا، فيكتوريال ا هي ا على جوج على جوج موان ا على جوج كتعطينا. قلنا هذه هي 4 بي سور ا أس 3. ياك طلعنا هاد جوج من فوق، نشوفو هاد برودوي فيكتوريال شنو يعطينا. الاولى هادي في هادي موان هادي في هادي، دونك عطيني زيرو. علاش؟ حيتاش هادي في هادي هي ا او كاري على 4 ناقص ا او كاري على 4 تجي زيرو. الثانية هادي في هادي، هادي في هادي هي ناقص ا او كاري على 4 موان هادي في هادي هي عاوتاني ناقص ا او كاري على 4، دونك ناقص جوج ا او كاري على 4 ياك، مع الموان اللي برا د البرودوي فيكتوريال هي جوج ا او كاري على 4، اختارت جوج مع 4 غتبقى لي ا او كاري على جوج. الثالثة هادي في هادي موان هادي في هادي، دونك هادي في هادي هي ا او كاري على 4 موان في الموان هي البلوس، يعني عطيني بلوس ا او كاري على 4 هي ا او كاري على جوج. دونك نكتب هادي فيكتور لين 4 بي على ا أس 3 ا او كاري على جوج او إيكغيك بلس ا او كاري على جوج او زد. دونك نعمل بهادي ونخرج على برا، كون بي شنو كتساوي دو بي سور ا
هاهي هاد ا او كاري غتمشي لي مع هاد يعني ملي غنعملو تبقى لي هنايا ا او كاري على جوج، غتمشي لي هادي مع هادي وجوج مع وربعة مع جوج، هي دو بي على ا او اكس او ايكغيك بلس او زد. غروند سي كتساوي دو بي سور في دي، دو بي سور في دي ا فيكتوريال بي، ا هي ا على جوج، ا على جوج موان ا على جوج، فيكتوريال بي بي هي موان ا على جوج، ا على جوج، ا على جوج. دونك في دي غنعوضها ب ا أس تلاتة على جوج عطيني غون سي كتساوي، ومع هادي غنطلع داكشي من فوق، المهم بحال هادي وصافي، 4 بي على ا أس تلاتة. وهادي غنحسب هاد الفيكتور نشوف شنو عطيني. دونك هادي في هادي، هادي في هادي موان هادي في هادي، هادي عطاتيني، هادي في هادي هي ا او كاري على 4، الموان في الموان هي البلوس، عطاتيني زائد ا او كاري على 4 هي جوج ا او كاري على 4 اللي هي ا او كاري على جوج. الثانية هادي في هادي موان، هادي في هادي عاد الموان اللي عندي برا، المهم هادي في هادي هي ا او كاري على 4 موان هادي في هادي، هادي في هادي هي ا او كاري على 4 مع الموان هي هادي، يعني هي ا او كاري على 4 ناقص ا او كاري على 4 زيرو. والثالثة هي هادي، هادي في هادي موان هادي في هادي، دونك هادي في هادي هي ا او كاري على 4 موان مع الموان هي البلوس، هي جوج ا او كاري على 4 هي ا او كاري على جوج. دونك غون سي كتعطيني 4 بي شكون 4 بي ا أس تلاتة، هادي نردها فيكتور لين ا او كاري على جوج او اكس بلس ا او كاري على جوج، ا او كاري على جوج او زد. دونك غون سي كتساوينا ملي المهم غنعمل بهادي غنخرج ونسامبليفي هنا، تعطيني جوج بي على ا او اكس بلس او زد. نمشيو نمثلو هادو. دونك نحط واحد لاباس اورتونومي ديريكت او اكس او ايكغيك او زد، نحط واحد لاماي ديالي هدا هيدا. دونك كيبيك قلنا هي الفيكتور اللي ما بين او اكس او ايكغيك، ها او اكس ها او ايكغيك غتكون هنا، هاديك غونطا يعني فهاد بالضبط في السونتر د هاد الموتيف اللي كاينه في هذا ياك. كون بي ها هي اللي كاينه ما بين او ايكغيك و او زد، او ايكغيك او زد يعني في السونتر د هذا اللي د الفاصل اللي ملاه في السونتر يعني د الموتيف طبعا. و سي هي ما بين او اكس او زد يعني
دونك هادي غران تا، هادي غران بي، هادي غران سي، ياك. عندنا هنا البروجيكسيون هادي على او اكس على او ايكغيك. ها هي شوف، اذا فرقتي هادي تعطيك دو بي سور ا، ياك، دو بي سور ا او اكس، يعني ها هي عطيني، يعني ملي نعمل البروجيكسيون هادي بارتي هادي على او اكس كتعطيني، قلنا ا غونطا كتساوي دو بي على ا او اكس بلس دو بي على ا او ايكغيك، ياك. ها يعمل بروجيكسيون هنا وهنا. انا خصني هادي طبعا عاد تجي لي هنايا في المنتصف ديال لاخر، ياك. ها هي هذا او اكس، هذا او ايكغيك، هادي ا وصلنا للسونتر د هاد الموتيف اللي كاين هنا. دونك هادي هي دو بي. ما كيبانش داش، قلنا جبناها من هنا، ياك. ها هي اصلا قلنا هي دو بي على او اكس بلس دو بي على او ايكغيك، ياك. يعني ملي نعمل البروجيكسيون ديال هادي على هادي، هذا الطول ديالو هو دو بي على ا، وهذا الطول ديالو هو دو بي على ا. دونك دو بي على ا هادي قلنا هي غونطا، ياك. وهادي عاود عطيني هنايا دو بي على ا، ياك. وانا لامي ديالي لاغيط ديالي واصل حتى هنا، يعني هو هذا كامل، هادي كتجي في النص ديالو، يعني هادي كامله هي نضربها في جوج وصافي، 4 بي على ا. دونك صافي، هادشي اللي كاين. نجيو هنا نكتبو، يعني حنا فيريفينا البروبريتي. لو ريزو réciproque d'un réseau cubique à face centrée, cubique centré. احنا بدينا بكيوبيك كيوبيك centré, oui, cubique centré. De paramètres 1 ياك اللي كان عندنا في الريزو ديريكت. est un réseau cubique à face centrée, cubique à face centrée, de paramètres (4p sur a). Donc صافي حنا يعني الريزو ريسيبروك ديال كيوبيك سونتري كتعني كيوبيك à face centrée. دونك ندوزو الثالثة، نبدا نقلب باش باش نبداها مهبطة من الأول حتى الآخر أخرى. عندنا نتأكدو واش الريزو ريسيبروك ديال، دونك الثالثة هي هادي ريزو ريسيبروك ديال كيوبيك افاس سونتري. غنشوفو واش غيعطيني كيوبيك سونتري. دونك لا ديفينيسيون ديال لا باز بريميتيف بالنسبة للكيوبيك افاس سونتري، ياك، هي ها هو الرسم التوضيحي.
cubique va centrer les motifs, les sommets au centre de la face. غادي نعملو بكولور اخر باش تجيني الخرا باينه. دونك هادي وهادي اللي من لهنا وهادي من هنا، هادي اللي من تحت وهادي من فوق. دونك هادي مع هادي وهادي مش مع هادي وهادي قبلت هادي. دونك قلنا بوتيت ا هي من لوريجين من هنا، بوتي بي من لوريجين من هنا، هادي بوتيت ا، بوتي بي، بوتي سي لوريجين من هاد السونتر تاع الموتيف اللي كاين هنا. بوتي سي هادي او اكس او ايكغيك او زد. دونك ا كتساوي لنا بروجيكسيون على او اكس وعلى او ايكغيك على جوج او اكس بلس ا او على جوج او ايكغيك بي بروجيكسيون عندها على او ايكغيك وعلى او زد، يعني هي على جوج او ايكغيك بلس على جوج او زد سي بوتي سي كتساوي على جوج بروجيكسيون على او اكس ولا على او زد على جوج او اكس بلس على جوج او زد. دونك انا ديفينيت لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف ديالي. دابا نمشي نحسب في دي ياك، حيتاش غنحتاجها في ا غون تا غون بي و غون سي. دونك في ديال الريزو ديريكت كتساوي بوتيت ا سكالار بوتي بي فيكتوريال بوتي سي كتساوي على جوج على جوج زيرو برودوي سكالار ديال بي فيكتوريال سي. بي هي على جوج زيرو على جوج مع على جوج فيكتوريال على جوج زيرو على جوج. دونك على جوج زيرو نحسب سكالر، نحسب برودوي فيكتوريال ديالي عطيني ان فيكتور. هادي فهادي مون هادي فهادي، هادي على جوج طبعا، هادي فهادي مون هادي فهادي هي او كاري على 4 او كاري سور 4. الثانية هادي فهادي موان هادي فهادي و الموان ديال برودوي فيكتوريال هي بلس، يعني او كاري سور 4. و الثالثة هادي فهادي موان هادي فهادي موان او كاري سور 4. دونك نعمل برودوي سكالر عطيني هادي فهادي بلس هادي فهادي بلس هادي فهادي. دونك هادي فهادي عطيني ا أس 3 على 8 جوج في 4 بلس هادي كذا هاديك هو مثال ا أس 3 على 8. دونك هي جوج ا أس 3 على 8 اللي هي ا أس 3 على 4. دونك في دي كتساوي ا أس 3 على 4. دونك دابا نمشي نحسب غون تا غون بي غون سي. غون تا كتساوي دو بي سور في دي بوتي سي بوتي بي فيكتوريال بوتي سي كتساوي لي نعوض هادي وهادي دو بي سور في دي. هادي ديجا حسبتها، هاهي بي فيكتوريال سي هي هادي. دونك ندير هادشي اللي هنا او كاري على 4 او كاري على 4 موان او كاري على 4 ياك. نرد هادي فيكتور لين كتساوي دو بي سور في دي او كاري على 4
بلس او اكس عفوا بلس عفوا هذه ماشي فيكتور لين، يعني احتاج فيكتور لين هايدا كتكون غترجع لي ا او كاري على 4 وهادي عاود كنكتب هنا ا او كاري على 4 وهنا ا موان ا او كاري على 4 البروجيكسيون وصافي. هادي اما مع او اكس كتبتها وهادي مع او كري كتبتها وهادي مع او زد كتبتها. دونك ا او كاري على 4 او اكريك موان ا او كاري على 4 او زد. قلنا هي دو بي سور في دي. في دي هي ا أس 3 على جوج. القسمة هي الضرب في المقلوب، يعني نعمل هادي فوا 4 على ا أس 3 دونك فوا 4 على ا أس 3. هنا نعمل ا او كاري على 4 فوا ا او كاري على 4. شنو غتبقى لي او اكس بلس او ايكغيك موان او زد. دونك نسامبليفي كغون طا كتساوي دونك هادي شحال 4. هاد 4 هادي مشات مع هادي عفوا ا أس 3 هاهي هادي. دونك هادي مشات مع هادي غتبقى لي هنايا دو بي سور ا دو بي سور ا او اكس بلس او ايكغيك بلس موان او زد. نمشي نحسب غون بي. غون بي شنو كتساوي دو بي سور في دي بوتي خلي واحد بارتي هنا غون سي. غون بي كتساوي دو بي سور في دي بي سي فيكتوريال ا سي فيكتوريال ا. دونك كتساوي دو بي فوا 4 هادي 4 على ا أس 3. نحسب برودوي فيكتوريال. السي كتساوي لي ا على جوج ا على جوج ا على جوج شنو عملت سي فيكتوريال سي فيكتوريال صافي سي فيكتوريال هاي على جوج على جوج زيرو. دونك شنو كتساوي لنا هذه هي 8 بي على ا أس 3. نحسب هاد الفيكتور هادي. دونك هادي فهادي مون هادي فهادي زيرو هادي فهادي هادي فهادي مون هادي فهادي سي هادي او زد. حول ولا قوة إلا بالله. ا على جوج هنا فاش سي قلنا ماشا مع او اكس ومع او زد. دونك الاولى هادي فهادي موان هادي فهادي يعني غتجيلي موان ا او كاري على 4. الثانية هادي فهادي موان هادي فهادي زيرو موان هادي فهادي مع الموان برودوي فيكتوريال هي البلوس يعني ا او كاري أس 4 ا او كاري عفوا على 4. هادي فهادي موان هادي فهادي هي ا او كاري على 4. دونك شنو كتساوي لنا 8 بي على ا أس 3 موان ا او كاري على
على 4 أو إكس بلس أ أو كاري على 4 أو إكغيك بلس أ أو كاري على 4 أو زد. دونك نعمل بهادي ونخرج على برا نسامبليفيه. دونك شنو غتجيلي؟ هادي تمشي مع هادي وهادي مع هادي، دونك هنا تبقى لي جوج بي على أ، تبقى لي موان أو إكس بلس أو إكغيك بلس أو زد. حسبو دابا غروند سي كتساوي لنا دو بي سور أ، دو بي سور أ sur VD c'est A vectoriel B، A vectoriel B. donc كتساوي لنا 2P sur VD، A هي A sur 2، A sur 2 0 vectoriel، B هي A sur 2 A 0 A sur 2. donc نحسب برودوي فيكتوريال ديالي على في دي عطيني ان فيكتور. هادي فهادي موان هادي فهادي هي ا او كاري سور 4. الثانية هادي فهادي، هادي فهادي موان هادي فهادي مع الموان برودوي فيكتوريال هي موان ا او كاري سور 4. الثالثة هادي فهادي، هادي فوا زيرو موان هادي فهادي يعني مع الموان. الثالثة هادي فهادي موان هادي فهادي، دونك موان أ أو كاري على 4. هادي لي غلطة، هادي فوا هادي، هادي فهادي موان هادي فهادي. شنو هادي؟ بي بي ماشا مع او إيكغيك مع او زي، نعمل لا مع او إكس. سبحان الطلبة والله إلا زعما كنتعطل ما نصور دابا الأربعة ونص باش كنحسن الليل عاد كندبر السكت انا وكلشي كينعس معطل. المهم ما علينا. قلنا الاولى هادي فهادي موان هادي فهادي تعطيني او كاري على 4. الثانية هادي فهادي موان هادي فهادي عطيني او كاري على 4. الثالثة هادي فهادي موان هادي فهادي. قلنا الثانية شنو هي؟ هادي الثانية فهادي موان هادي فهادي مع موان برودوي فيكتوريال نسيتها. الثالثة هادي فهادي ناقص هادي في الزيرو زيرو، دونك هادي هي هاي. دونك غون سي شنو كتعطيني؟ نفس الشيء نكتب هادي هيدا ونعمل ونخرج ونسامبليفي. دونك عطيني دو بي سور فحال غتجي فحال هادي دو بي سور ا او اكس موان او إيكغيك بلس او زد. دونك انا حسبت لي 3 فيكتور ديال الريزو ريسيبروك ا و بي غون بي غون سي. دونك كيف ما كتشوفوا راهم يعني عندهم بروجيكسيون على عندهم اليمون على او اكس على او ايكغيك على او زد بتلازا بهم. يعني اذا مشينا نمثلوهم عطيني كوبيك فاصون كوبيك سونطري. ها هو انا نمثلوهم. او اكس او ايكغيك او زد هي باينه الصراحه مي بينو اكثر.
دونك هذا الكيوب اللي كاين من لهيه، هذا اللي من هنا، اللي من تحت عفوا، هذا اللي من تحت، هذا اللي كاين من هنا. دونك هنا قلنا هذا هو زعما الطول هذه، يعني الطول ديال البروجيكسيون ديالها بصافي. قلنا هذه كتساوي جوج بي على او اكس، ياك عندها بروجيكسيون على او اكس موجبه، على او ايكغيك موجبه، على او زد سالبه، يعني هي هذه اللي هنا ها غونط، ياك غونط بي عندها بروجيكسيون على او اكس كتساوي هي 2 بي سور ا 2 بي سور ا موان 2 بي سور ا او اكس. دونك عندها بروجيكسيون سالب على او اكس، يعني هاد الجهه هي هذه اصلا باينه، حاجه بسيطه كتبقى تشرح فيها الصراحه ما علينا. هادي اذا عملنا بروجيكسيون على البلون هذا اللي داخل هدايا، هاد تجي هنا على او اكس سالبه، على او ايكغيك موجبه، على او زد موجب، يعني هذه هي غران بي. غران سي على او اكس موجبه، يعني هي هذه اصلا باينه اللي هنايا، هاي بروجيكسيون على هاد البلون هذا. المهم انا من ساعه الاسقاط على هذه هي كتعطيني او اكس موجبه، او ايكغيك سالبه، او زد موجب. شوف هذا الاسقاط قلنا مثلا نديو البلون، نديو الاسقاط ديالها على البلون او اكس او ايكغيك، ها او اكس ها او ايكغيك، ياك. دونك غتجي لي هي هنايا، هاهي ساعة نعمل بروجيكسيون على هنا، بروجيكسيون هنايا، ياك. هاهي هادي كغون طون بروجيكسيون على او اكس، هاي كتساوي جوج بي فين هي جوج بي على او اكس، يعني هادي جوج بي على او ايكغيك جوج بي على دونك فينا. وهذا هو ها النص د لاغي، يعني باش نكمل لاغي ديالي غنضرب انا في جوج، دونك غتعطيني 4 بي سور ا. دونك غنجيو هنا نقولو ان لو ريزو réciproque d'un réseau cubique à face centrée, de paramètres A est un réseau cubique centré. Le réseau réciproque d'un réseau cubique à face centrée qui de paramètre A est un réseau cubique centré. Le motif qui est dans le centre du cube, centré de paramètres 4p sur A. Donc le réseau réciproque ديال
الكوبيك فاس سونتري كيعطيني كوبيك سونتري دو بارامتر. هذا كان عندنا، هذا كان ببارامتر ا، هذا يعطيني بارامتر 4 بي سور ا. كنتمنى يكون هادشي واضح. دونك ندوزو الاخرانيه. هنا شنو قالك؟ نتحققوا بان الريزو ريسيبروك ديال واحد الريزو ريسيبروك واش غيعطيني ريزو ديريكت. ياك باش نفهموا هذه، شو مثلا نتخيلوا ان هذه واحد الفونكسيون اف، ياك الريزو ريسيبروك هو اف موان زان. ياك دابا اف موان زان ديال اف موان زان، الموان زان ديال الموان زان، يعني الداله العكسيه ديال الداله العكسيه. شنو تعطيني؟ هي اف. غنرجع لهذه اللي عندي، نرجع فيكم نسيت. المهم انا ديالي باش تاخذوا فكره وصافي. الحق حنايا شو عندي واحد الريزو ديريكت، ياك عنده لي زيليمون ديال لا باز بريميتيف ديالو هو ا بوتي ا بوتي بي اي بوتي سي، ياك نطبق عليه الريزو ريسيبروك. ريزو ريسيبروك يعطيني واحد الريزو اللي لي زيليمون ديال لا باز ديالو هو غران ا غران بي غران سي. انا غنبدل نوطاسيون، غنعمل بوتي ا ايطوال. هادو بيدهم ديال الريزو ريسيبروك كنا غنعملو جوج، حيتاش هنايا باقي لي غنعمل وحده اخرى غران ا غران بي غران سي، ما يجيوش بحال وصافي. عليها نبدل. قلنا بوتي ا ايطوال بوتي بي ايطوال بوتي سي ايطوال، ياك عاود هذا نطبق عليه ريزو ريسيبروك. ريزو ريسيبروك شنو يعطيني؟ غران ا غران بي غران سي. دونك هادي كتبدا من هنا، ياك شنو كيقول لك؟ قال لك الريزو ريسيبروك ديال واحد الريزو ريسيبروك واش هو ريزو ديريكت. يعني باش نبين هادي يكفي ان نبين هادو هما لي زيليمون ديال لا باز الريزو ديريكت. يعني غران ا كتساوي بوتي ا، غران بي كتساوي بوتي بي، غران سي كتساوي بوتي سي. اذا بينت هادوك يعني غنبين ان الريزو ريسيبروك ديال واحد الريزو ريسيبروك هو كيعطيني ريزو ديريكت. واخا نحسبو. دونك عندنا غران ا هادي كتساوي جات من هنا، ياك جات من هنا دو بي سور، وهادو قلنا هما لي زيليمون ديال لا باز ديال الريزو ريسيبروك. يعني غنعمل هنا في سي، ردوا البال، ماشي في دي، يعني الفوليوم ديال الريزو ريسيبروك ماشي الفوليوم ديال الريزو ديريكت، حيتاش جات من هنا. دونك ديال بي فيكتوريال سي، بي ايطوال فيكتوريال سي ايطوال. دونك نعوض هادي 2p sur vc. دونك هادي قلنا اليمون دو باز للريزو ريسيبروك، غنطبق له العلاقه ديالو. هذا فحال غون بي 2p sur vd. ياك دابا هذا نرجع للريزو ديريكت. بي هي سي فيكتوريال ا، عطيني سي فيكتوريال ا، ياك وهادي سي ايطوال عاود عطيني. دونك هنا فيكتوريال 2 بي سور في دي سي ا فيكتوريال بي، ا فيكتوريال بي. شوف هيدا عندك ا بي فيكتوريال سي، عندك بي سي فيكتوريال ا، عندك شنو هي سي هي ا فيكتوريال بي. فهمتينا؟ ماشي كتعمل الدورة. هيدا ا بي سي
هادي كتساوي هادي فيكتوريال هادي كتساوي هادي فيكتوريال هادي. ملي تجي لكم سهله الحفاظه وصافي. المهم كل واحد وكيفاش كيعقل على الحاجه ديما كيرا. المهم ما عليه. قلنا هادي دو بي سور في سي، هادو غنعمل بهم ونخرجهم من برا. هي دو بي سور دو بي سور عفوا هادو ماشي غنعمل بهم اصلا. هنا البرودوي هادي او كاري غنخرجهم على برا وصافي. هنايا سي فيكتوريال ا فيكتوريال ا فيكتوريال بي. غنحتاجو واحد العلاقه عطاها لنا في الاول ديال التمرين. فين هي؟ ها هي سي فيكتوريال ا كتساوي، هادي خصك تكون حافظه. دونك نكملو هنا ونحتاجو عاود هادي دو بي. هادي دو بي فوا دو بي او كاري هي دو بي على بويسونس 3 على في سي. هنايا في دي او كاري غنفرقها، هي في دي فوا في دي. هنا ما كتبانش. قلنا هادي في هادي هي هادي أس 3، هادي ها هي، وهادي او كاري هي هادي في هادي، هي في دي فوا في دي ياك. غير باش نحسب هادي وصافي، نسامبليفي الحساب وصافي. دونك هادي غنعوضها بدو بي على بويسونس 3 وصافي ياك. دونك ونطبق العلاقة لهادي. دونك ها هي كتعطيني سي ا فيكتوريال بي كلشي سكالير. دونك قلنا هذه هي الفوليوم ديال هذه هي في دي. حيتاش في دي شنو هي؟ قلنا هي في دي كتساوي ا بي فيكتوريال سي برودوي سكالير ديال بي فيكتوريال سي، اولا كتساوي بي برودوي سكالير ديال سي بي سي فيكتوريال ا، اولا كتساوي سي سكالير ا فيكتوريال بي فيكتوريال بي ياك. دونك هذه هي في دي. ها هي ها هي. دونك شنو عطيني كونطا كتساوي هادي مشات مع هادي، بقى لي هنا واحد على في دي فوا هادي قلنا هي هادي هي في دي فوا بوتي ا. دونك في دي مشات مع في دي غتعطيني كونطا كتساوي لي بوتي طا. الاولى بنات ندوزو نحسبو الثانيه. غون بي كتساوي دو بي سور في سي بي سي فيكتوريال سي سي فيكتوريال ا سي ايطوال طبعا سي فيكتوريال ا ايطوال. دونك كتعطيني دو بي سور في سي. نعوض هادي حتى هادو لي زيليمون ديال لا باز لا باز دو لا ريزو ريسيبروك. شنو كيساويونا؟ قلنا هي دو بي سور في دي ياك. سي هي ا فيكتوريال بي ا فيكتوريال بي ا فيكتوريال بي فيكتوريال دو بي. نعاودو عاود هادي سور في دي ا بي فيكتوريال سي بي فيكتوريال سي. دونك هنا هادي فهادي هي او كاري مخرجة من برا. دو بي سور في سي فوا دو بي سور في دي كلشي او كاري. دونك هادي كغون بي. دونك هنا بقالي هادي نطبق عليها ديك العلاقة فيكتوريال بي فيكتوريال سي. ها هي قلنا العلاقة ديالنا. دونك كيكون عندي شنو كنعمل؟ كنخلي الاولاني كنعملو سكالير د هادي كاملة د الثاني ياك، وساعات كلشي كنعملو سكالير د هادي الثانية. دونك ها هي
لازم نكتبو هادي بعدا 2 p على بويسونس 3 ياك. هنايا في سي فوا في دي، قلنا هادي في دي او كاري غنفرقها في دي ياك. شني عاد تجيلي كنخلي الاولى هنا عندي هي ا ياك سكالير، فهاد الثانيه بي فيكتوريال سي، هادشي كلشي سكالير فهادي اب. دونك ا بي فيكتوريال سي هذه هي في دي، دونك تاني كون بي كتساوي هادي مشات مع هادي حيت هادي في سي فوا في دي هي دو بي على بويسونس 3، بقات لي واحد على في دي فوا هاد في دي اللي عطيني هي واحد، يعني في دي على في دي عطيني واحد، بقى لي هي بيتي بي كتساوي كون بي كتساوي بيتي بي. هاد الثانية تحققت. غنمشيو للثالثة، كون سي كتساوي دو بي سور في سي A étoile C A فيكتوريال B A étoile فيكتوريال B étoile ياك كتساوي 2P sur VC. نعاود هادو 2P sur VD A B فيكتوريال C B فيكتوريال C فيكتوريال 2P sur VD. نعاودو هادي 2P عندي B C فيكتوريال A سي فيكتوريال ا. دونك كتعطيني قلنا نفس الشيء، المهم هادشي كيتعاود وصافي 2 بي على بويسونس 3 في دي فوا في دي في سي في دي. هادي هي 2 بي على بويسونس 3 مشات مع هادي، بقى لي هنايا واحد على في دي. دونك هادي نسامبليفيها، هادي هي بي فيكتوريال سي، هنا عطاتيني سي فيكتوريال ا، طبق عليها العلاقة، نطبقو عليها هادي. قلنا هنا تبقى لي واحد على في دي، طبقو هادي شنو عطيني، قلنا كنخليو هادي برودوي سكالار د هاد الثانية كاملة سي فيكتوريال ا، وهادشي كلشي برودوي سكالار د هادي. دونك بي سي فيكتوريال ا هادي في دي غتبقى لي مشات مع هادي، غتبقى لي كون سي كتساوي بيتي سي، وانا ها هي خرجت لي، خرجوا يعني تفيريفيو بثلاثة. دونك كنجي في الاخر نقولوا ريزو ريسيبروك ديال الريزو ريسيبروك كيعطيني ان ريزو ديريكت، ريزو ديريكت. هادشي اللي كاين. كيف ما قلت لكم هادو سو سون دي بروبريتي، يعني خصائص ما كيتبدلوش. يعني انت اصلا ديجا خصك تكون عارف كيف ما قلنا مثلا الريزو ريسيبروك ديال الريزو ديال الكيوبيك سامبل، خصك تكون كتعرفو هو عيطي لك كيوبيك سامبل ياك. الريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك سونطري خصك تعرفها انها عيطيني كيوبيك فاس سونطري، قلنا هادو كيتقلبوا مع بعضهم. الريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك فاس سونطري كيعطيني كيوبيك سونطري، ها هي مساله مسعقل عليها. كيوبيك سونطري كيعطيني فاس سونطري، فاس سونطري كيعطيني سونطري، هادو مع بعضهم وهادي بوحده. واخرى ريزو ريسيبروك ديال الريزو ريسيبروك كيساوي لنا ريزو ديريكت باينه. صافي هادشي اللي كاين اخوه. السلام عليكم. باقي بارتي الثالثه غنخدم معكم واحد، غنخدم معكم دابا خدمنا كيوبيك سامبل، الريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك سامبل، والريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك سونطري، والريزو ريسيبروك ديال الكيوبيك فاس سونطري. غنزيدكم الريزو ريسيبروك ديال الاكزاغونال ياك، اكزاغونال وساعة ونعملو السؤال الثالث ديال التمرين 5، غنعملو فيديو بوحدهم ان شاء الله. احتمال يقدر يعطيها لكم في الامتحان مع حد ما عندنا شي في السيري، الله اعلم. حتى الاوتوغومبيك كطيح. المهم هادو اللي يعني شائعين كيقول لك حسب لما الريزو ريسيبروك ديالو. هادشي اللي كاين، والسلام عليكم.